انا هي سوقها ويلي وسوقها عليني في الدار ده. ناري ناري ناري. يا الله حمار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد ونهار جديد. اليوم متتبعين دايرين لكم في هذا الفيديو غادي ندور في الدار ديالنا، ولكن اول حاجة غادي نفطروا. ولكن بعد شوفوا معايا الاماكن الدار داك كيداير. غادي نفطروا بعدا وغادي نمشيو ندورو نتبون لكم الدار كي دايرة والربيع ديالها والناس والملاعب والزعلوله والرام ديال الحويزه ديالنا كبيرة بزاف. دابا باقيين ما واكلين حتى حاجة، دابا خصنا نفطروا. هذا نقولوا بسم الله نوريكم الزرده ونبداو الفيديو ديالنا. يلا بسم الله. ها متتبعين كنفطروا بغير كوميره وشوية الفرماجه، كوميره فيها الفرماج وكاس ديال الحليب صافي. نكملو دابا الفطور وغادي لكم. ها هو متتبعين نكبو شوية الحليب وتسالى لينا صافي ربعت. ها البيضاء احسن خرجه. قربنا دابا، قرب يسالي الخبز، ناكلو دابا الخبز ونمشيو ندورو ليكم. دابا باقي الفطور خويا صافي سبع، بقيت انا حيت كناكلوها بشوية عليه صافي. نقولوا متشبعين بسم الله. احنا دابا متشبعين في هاد البلاصة هادي، واحد البلاصة رائعة رائعة. ها انتم شوفوا لي الورد الغوصي، واحد الورد زوين زوين تا هو راه عنده الريحة، ريحه حتى هي زوينة صراحة. هاد الزرده هادي راه عزيزه عليا، ديما كنجي في هاد البلاصة هادي كنبرك هنايا. فيها اللعب، فيها الرياض، كدير فيها الرياضة، كتلعب فيها، يعني زرده متكاملة. واحد البلاصة رائعة رائعة في هاد الزرده هادي. غادي نصوروا ليكم الانحاء والاجواء ديال هاد الزرده هادي. راه الزرده هادي راه فيها الران ديال الطيوره، تجي ليا مع الصباح تبقى تسمع الطيوره وما كيغني. والله الا واحد الزرده رائعة رائعة. زينة مع الصباح. ها انتم ذبنا معنا حتى فطورنا، فطرنا حتى في الزرده. ها انتم شوفوا معايا هاد البلاصة اللي حطينا فيها، بلاصة زوينة زوينة الصراحة، بلاصة رائعة رائعة. ها انتم هاد البلاصة هادي كيلعبوا ما عرفتش كيديروا بها، وكاين في الرملة. ها انتم وقيلا ديال القفص الطويل كاين هنايا، اللي كان عارفو غادي يعرف صافي. متبعنا انا واحد البلاص، واحد بحال البحيرة زوينة هنايا، الناس كيقضيو الوقت ديالهم في هاد البحيرة هادي. والله الا بلاصة زوين زوين الصراحة، واحد البلاصة رائعة رائعة هنايا. ها انتم واخا ملوثة ولكن هي زوينة ما شاء الله على بلاصة المتشبعين، ما شاء الله بلاصة ملكية. هاد الزرده هادي عزيزه عليا، ديما كنجي ليها. واحد البلاصة زوينة زوينة. ها انتم نكملوا ليكم المتشبعين. حنا دابا بركنا في هاد البلاصة هادي، واحد البلاصة زوينة زوينة هنايا، هي نفس البحيرة، ولكن حنايا باركين دابا في كرسي. حتى هاد البلاصة فيها الكراسة باش الناس يبركوا فيهم ويشوفوا لي هاد البحيرة هادي، واخا ملوثة ولكن راه كل يوم كيقادوها. هاد المرة ما نحبسوا عليها. ها انتم كاين هنايا النخلات، كاين هنا الرام ديال الحوايج دابا. ها انتم زيدتوا في هاد البلاصة هادي واحد الشجرة ديال الماء، يعني الفاكهة هاديك، وهي ماشي فاكهة، راه ورده، ورده غوزيه زوينة. ها انتم والله الا جينا مع الصباح والشمس طنطينا. ها انتم شوفوا معايا الطريق هادي، voilà طريق كي دايرة، واحد الطريق زوينة انا تدوز منها. ها مرا غربية والكراسه، نسيتو الكراسة. ها انتم متتبعكم كنتهلاو فيكم في على شي مناظر، واه الخيال العلمي هنايا، الورد، واحد البلاصة هنا زوينة زوينة صراحة، بلاصة رائعة رائعة. دابا حنا خارجين لقينا هاد المنظر هذا، غادي نصوروا لكم شوية كيف تشوفوا. واحد البلاصة زوينة زوينة صراحة، احسن تدويره، والله الا احسن تدويره. ها انتم الربيع، واحد البلاصة زوينة زوينة. ما شاء الله ما شاء الله. واحد البلاصة متشبعين رائعة رائعة، واحد الأماكن رائعة رائعة. دابا حنا متشبعين غاديين للدار صافي، غنمشيو للدار متشبعين، غادي ناكلو تماك الفطر عاوتاني ونرجعو لكم. ها انتم متشبعين، هذا هو المنتزه اللي مشينا ليه، المنتزه الترفيهي للرحمة، هذا هو المنتزه ديالنا صافي. متشبعين دينا من الزردة ديالنا، ودابا غادي ناكلو معاكم هاد شوية الروز. دابا سداني شوية الكفاية ولكن ماشي مشكل، غادي ناكلو معاكم هاد شوية الروز. الروز زينة من الزردة. غنتغداو به. هانتوما هاد الروز زوين زوين، فيهم خصنا نديرو معاكم الروز كي داير دابا الثاني. هذا الروز درناه باين علينا، غادي بسم الله ندوقو سخون شوية. واو بنين الصراحة، سخون. واه سدني الفواكه، ما عرفت معاهم بغيت ندير التصوير ويتسدني الفواكه. واو والله الا بنين هذا الروز هذا، ديما كناكلو راه واعر. واه شحال اليوم نديرو معاكم مع زبدتو من الفران، ماشي من الفران، من البوطه، وناكلو دغيا. واو واو ليلى ناضي، هادشي بنين الصراحة، والله الا ناضي. واه سخون هاد المرة. الروز واو واعر، الروز ناضي كناضي، السكيل تاعو ناضي بالحليب، هادشي ناضي. دابا متشبعين ساليني البيت ديالنا. زادت هرست لينا، هرستها كنت باغا نحط هادي وانا نضرب هادي معاها راه يتسق من هنا، ولكن عادي المهم ما غادي لينا والو ان شاء الله. واه واه ما فيها لا مال والو، هادي راه ديكور. ودائما تشبيع بالتصغير باللايك والاشتراك باش نكملوا معكم في هذا المحتوى متشبعين. ولكن متشبعين قولوا لنا في غدا غادي نديروا لنا فيديو، حيت ما عارفين حنا دابا غنلوحوا هذا وغدا ما عرفتش لينا فيديو غادي نلوحوا. حنا كنفكروا حتى من الغدا، حنا كنفكروا. قولوا لنا في التعليق في فيديو زوين نديروا معاكم وصفه جديدة في لعيبة زوين الصراحة. ايوا دابا تشبعوا باللايك والاشتراك. يلا متشبعين، تهلاو تهلاو.